عاجل. رئيس الجمهورية التونسية قيس سعيد يتخذ إجراءات فورية لضمان جني إصابة الزيتون. تناول رئيس الجمهورية التونسية قيس سعيد في اللقاء الذي جمعه عصر يوم الأربعاء 6 من نوفمبر 2024 بقصر قرطاج بالسيد كمال المدوري رئيس الحكومة سير العمل الحكومي بوجه عام وتنفيذ قرارات مجلس الأمن القومي الذي انعقد يوم الاثنين 4 من نوفمبر الجاري. وفي سياق متصل أسدى رئيس الجمهورية التونسية تعليماته باتخاذ إجراءات فورية لضمان جني إصابة الزيتون بما يحفظ حقوق الفلاحين ودعمهم ماليا، مشددا في هذا الإطار على دور الديوان الوطني للزيت وعلى ضرورة تطوير قدراته على تخزين الزيت، فهذا الديوان على غرار غيره من الدواوين والمؤسسات والمنشآت العمومية الأخرى لم يتطور، وهو بحاجة إلى آليات جديدة حتى يحقق الأهداف التي أنشئ من أجلها. وقبل أيام في وقت سابق توجه رئيس الجمهورية قيس سعيد في زيارة غير معلنة إلى كل من هنشير الشعال وبئر علي بن خليفة بولاية صفاقس قبل أن يتحول إلى مدينة القيروان. وأكد رئيس الجمهورية التونسية على أنه لا مجال للتفريط في ملك الشعب التونسي وأن الحرب ضد الفساد ستستمر دون هوادة. والتقى بعدد من المواطنين في كل الأماكن التي زارها واستمع لمشاغلهم، مجددا تأكيده على أن العمل مستمر دون انقطاع لتحقيق مطالب المواطنين المشروعة في كل جهات الجمهورية التونسية.